Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. إذا في كتير شوب، أسرع وأهين طريقة لتبريد حيلا غرفة InstaFresh، من أحدث تكنولوجيا لترطيب وتبريد الجو. هي عبارة عن هالمكنة يلي ما قلنا إلا نعبيها مي بس ونوصلها بالكهرباء وندورها ونتركها تشتغل، وهي كفيلة بتبريد الغرفة يلي نحن قاعدين فيها. InstaFresh مش بس بتبرد الجو، بتنقي الهواء الملوث كمان، وأهم شيء إنه فينا ننقلها من غرفة لغرفة، وبتمشي على 3 سرعات. InstaFresh ما بتأذي البيئة، وفيكن تحصلوا عليها ب 59 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. شعرنا frisé وعم بعزمنا تنملسه او بدنا نعمل brushing بسرعة لان اجانا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق. هالفرشايه هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من اجود انواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة، وفينا نقوي او نخفف حرارتها مثل ما بدنا، واكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجه. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro بتقوم بالمهمه وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 36 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة اللي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها وشد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، أو بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب 88 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، وأوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لأنه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbilles، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر، وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يطوروا أو يزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكم تحصلوا عليها ب 26 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكن اللي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة، كما أنه مضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ كل علبتين Moringa Tea ب 24 دولار بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع كوب اكسبريس انحلت هالمشكلة. كوب اكسبريس هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. كوب اكسبريس مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا لنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24، على اثنين ب $30. اتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. مين منا ما بحب مفروشاته وسجاداته، خاصة تيابه نضاف ومرتبين؟ ديتاش اكسبريس مسحوق واحد ووحيد رح يريحك من كل هالمسائل والبقع يلي برأيك مستحيل تروح. ديتاش اكسبريس فينا نستعمله للغسالة على الايد وفينا نرشه بخاخ. طريقته كتير سهلة على البقع، فاتر، زيوت، شو ما كانت كله بيختفي مع ديتاش اكسبريس وبسرعة. فينا نستعمله على الموكات، على السجاد، على الشراشف، على الكنبيات، فرشة التخت، وأكيد على التياب، حتى الحرير. مواصفاته فرنسية، وأهم شغلة إنه كمية صغيرة قادرة على إزالة عدد كبير من البقع وبثواني. بينظف كل شيء، والميزة الأهم إنه بيحافظ على نضارة الألوان. ديتاش اكسبريس هو كيلو بضاين مدة كتير طويلة، وفيكن تحصلوا عليه ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما إلكن إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.